बिस्म इल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम सामईन, वज़ाइफ तो आपको सैकड़ों मिल जाएंगे। आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही अनमोल वजीफ़ा है, कुरानी वजीफ़ा है। 106 आयात जो पूरे कुरान पाक के अंदर मुबीन के साथ मौजूद हैं, वो आज आपके साथ शेयर करने लगे हैं और उनकी तिलावत करेंगे इंशाअल्लाह। हज़रत मौलाना अहमद लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, फरमाया कि जो इस 106 आयात को जिस मकसद के लिए भी पढ़ेगा सुनेगा तो इंशाअल्लाह वो मकसद उसका पूरा होगा। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबन वला तत्तबिऊ खुतवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिऊ खुतवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिऊ खुतवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअ्मिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यत्लू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिन मुबीन। या अहलल किताब क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरन मिम्मा कुन्तुम तुख़्फ़ून मिनल किताब व यअफ़ू अन कसीर। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वहज़रू फ़इन तवल्लैतुम फ़अलमू अन्नमा अला रसूलिनल बलागुल मुबीन। إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة فأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. وقال نسبة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. وقل إني أنا النذير المبين. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين قال أولو جئتك بشيء مبين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين تالله إن كنا لفي ضلال مبين إن أنا إلا نذير مبين بلسان عربي مبين طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين فتوكل على الله إنك على الحق المبين تلك آيات الكتاب المبين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة
قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. فقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وما علينا إلا البلاغ المبين. إني إذا لفي ضلال مبين. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. فقالوا إن هذا إلا سحر مبين. إن هذا لهو البلاء المبين. إن هذا لهو البلاء المبين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. أم لكم سلطان مبين. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل لقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين والكتاب المبين وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين والكتاب المبين. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. أنى لهم الذكرى فقد جاءهم رسول مبين. وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي
إلي وما أنا إلا نذير مبين. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قال يا قوم إني لكم نذير مبين ولقد رآه بالأفق المبين. अल्हम्दुलिल्लाह 106 आयात मुकम्मल हो चुकी हैं, हमने पढ़कर आपको सुना दी हैं। इन आयात को जिस मकसद के लिए पढ़कर दुआ मांगी जाए वो मकसद अल्लाह ताला पूरा फरमा देते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की नेक जायज़ इरादों को मुरादों को पूरा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।